السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات وبناتكم ابداعات نزهة. اليوم البنات انا غنشتغل معكم هاد الريشه من الكروشي. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. متنسوش البنات تشتركوا في القناه وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. على بركة الله البنات نبداو. غنحتاجو الصوفه. انا هنايا اختاريت اللون الوردي. هنايا انا ضبلت الخيط على جوج. في البدايه البنات غادي نشتغل 13 سلسله. دابا البنات نرتفع بسلسله واحده وغنشتغل غرزه حشو في 6 ديال السلاسل. هنا البنات كما كتلاحظوا بقات عندي 7 ديال السلاسل، وهنايا اشتغلت 6 ديال السلاسل اشتغلتهم غرزة الحشو. دابا غنشتغل 7 ديال السلاسل من بعد البنات غنرتفع 3 ديال السلاسل في نفس الغرزة. غادي نشتغل 2 أعمدة كما كتلاحظوا بهذوك 3 ديال السلاسل. غتكون عندي 3 ديال الأعمدة في نفس الغرزة. من بعد غنشتغل عمود فوق كل سلسلة، عمود حتى نشتغل 3 ديال الأعمدة. وهنا في الأخير غادي نشتغل 3 د الأعمدة. هنا العمود الأول كما كتلاحظوا ما سديتش، والعمود الثاني بنفس الطريقة، والعمود الثالث هو غنشتغل بنفس الطريقة. ثم غنجمع هاد الأعمدة كاملين في غرزة واحدة صافي، ونشتغل عمود عادي في الوسط. ومن بعد غنشتغل 3 د الأعمدة كما كتلاحظوا. هنا ما سديتش، العمود الثاني حتى هو ما غاديش نسد صافي، ونشتغل العمود الثالث ونجمعهم كاملين في غرزة واحدة. وغنشتغل عمود والعمود الثاني والعمود الثالث في كل سلسلة عمود، ونشتغل 3 د الأعمدة. ومن بعد الغرزة السلسلة الأخرى غنشتغل فيها 3 د الأعمدة. وهكا كيجي السطر الاول. دابا غننتقلوا للسطر الثاني. غنرتفع 3 د السلاسل
نفس العمود غادي نشتغل جوج أعمدة، دوك 3 السلاسل كيعوضوا عمود، وهنا كتكون عندي 3 الأعمدة فوق عمود واحد. من بعد غنشتغل عمود فوق عمود، والعمود الثاني، والعمود الثالث فوق العمود. صافي هنايا غادي نجي ل3 الأعمدة، غنشتغل العمود الأول وما غاديش نسد، ونشتغل العمود الثاني بنفس الطريقة، والعمود الثالث. صافي هادوك 3 الأعمدة غنجمعهم كاملين في غرزة وحدة. هنايا غادي نشتغل، غادي نلف على الكروشي جوج لفات، وغنجي لهاد العمود اللي في الوسط غنشتغل غرزة البريد الأمامي بحال هكا. صافي من بعد غادي نشتغل العمود الأول وما غنسدش، نشتغل العمود الثاني حتى هو ما نسدش، والعمود الثالث. صافي ونجمعهم هاد 3 الأعمدة كاملين في غرزة وحدة. كما خدمت معكم في الجهة الأخرى. دابا غنشتغل عمود فوق كل فوق عمود، والعمود الثاني، والعمود الثالث. صافي وفي الأخير غنشتغل العمود الأخير، غنشتغل فيه 3 الأعمدة في عمود واحد. دابا غادي نشتغل السطر الثالث. غنرتفع ب3 السلاسل اللي كيعوضوا عمود، وفي نفس العمود غنشتغل جوج أعمدة، كيولي عندي 3 الأعمدة فوق عمود واحد. ومن بعد غنشتغل عمود فوق عمود، العمود الثاني والعمود الثالث. ودابا غنشتغل 3 الأعمدة بحال هكا. العمود الأول ما سديتش، والعمود الثاني حتى هو اشتغلته ما سديتش. صافي نجمع دوك 3 الأعمدة في غرزة وحدة بحال هكا. من بعد غادي نلف على الكروشي جوج لفات، وغنجي لهاد الغرزة هادي اللي اشتغلت هنايا في الوسط، غرزة البريد الأمامي في السطر الآخر. دابا غنشتغل غرزة البريد الخلفي. بحال هكا، ونبقى مستمرة بنفس الطريقة اللي اشتغلت معكم في البداية. وفي كل سطر غادي نشتغل من غنوصل للوسط غنشتغل مرة غرزة البريد الأمامي، مرة غرزة البريد الخلفي.
صافي هنا البنات من بعد غادي نجي ونقطع الخيط باش غنشتغل بلون اخر. انا هنا عندي اللون خلطت ما بين جوج الوان، اللون الابيض واللون بلون كاسي. صافي ونشتغل 3 سلاسل. هنايا هادوك الخيوط اللي عندي زايدين غادي نحاول نشتغل عليهم باش ما يبقاوش يبانوا. صافي ونشتغل بنفس الطريقه اللي وريت لكم في البدايه. صافي هنايا اشتغلت كما كتلاحظوا 8 ديال الاسطر بهاد جوج الوان. دابا غادي نجي غنقطع الخيط وغنشتغل باللون الوردي. صافي هنا من بعد غادي نرتفع بثلاثه السلاسل اللي كيعوضوا عمود، ومن بعد غادي نشتغل عمود اخر في نفس العمود. كتصبح عندي جوج اعمده. في البدايه كما قلت لكم انايا اشتغلت 3 الاعمده في عمود واحد، لكن هنا غادي نبدا نقص في عدد الاعمده. قلنا هنا فقط اشتغلت جوج اعمده في عمود واحد. ودابا غنشتغل عمود فوق عمود والعمود الثاني والعمود الثالث. ودابا غادي نشتغل 3 الاعمده اللي غنشتغلهم نجمعهم كاملين في غرزه واحده كما وريتكم في البدايه بحال هكا. صافي نجمع في غرزه واحده نجمعهم كاملين.
صافي. وغادي نجي ندير نشتغل جوج لفات على الكروشي ونشتغل غرزة البريد الخلفي. وهنايا كما خدمت في الجهة الأولى غنخدم بنفس الطريقة 3 الأعمدة ونجمعهم كاملين في غرزة وحدة. من بعد نشتغل 3 الأعمدة كل عمود فوق عمود، والعمود الأخير غادي نشتغل 2 أعمدة في عمود. وهنا غادي نرتفع 3 السلاسل كما قلت لكم اللي كيعوضوا عمود، ونشتغل في نفس الغرزة غنشتغل عمود اخر ونشتغل عمود فوق عمود كما كتلاحظوا هنايا، والعمود الثاني فوق عمود. صافي. ونجي نشتغل 3 ديال الأعمدة اللي غنجمعهم كاملين في غرزة وحدة بحال هكا. دابا غنلف الخيط على الكروشي 2 لفات ونشتغل غرزة البريد الأمامي. ومن بعد غادي نشتغل 3 الأعمدة اللي غنجمعهم في غرزة وحدة. من بعد غنشتغل 2 أعمدة كل عمود فوق عمود. هنا راه نقصت عمود في هذا السطر. صافي. والعمود الأخير غادي نشتغل عليه 2 أعمدة. كما كتلاحظوا كنمشي بالتدريج كنقص عمود في كل سطر تقريبا. دابا نمشيو للسطر الموالي غنرتفع 3 ديال السلاسل اللي كيعوضوا عمود، وفي نفس العمود غنشتغل العمود الثاني. صافي. من بعد غنشتغل عمود فوق عمود. هنا انا نقصت عمود، وهنا كما كتلاحظوا 2 أعمدة في عمود وعمود. من بعد غنشتغل 3 ديال الأعمدة اللي غنجمعهم 3 بهم في غرزة وحدة. وغنلف الخيط على الكروشي 2 لفات ونشتغل غرزة البريد الخلفي. صافي. ونشتغل دابا هنايا 3 الأعمدة اللي غنجمعهم في غرزة وحدة. من بعد غنشتغل عمود فوق عمود، والعمود الأخير غنشتغل عليه 2 أعمدة. دابا غنتقلوا للسطر الموالي غنرتفع ب3 السلاسل كما كتلاحظوا، وغنشتغل في نفس العمود الثاني. من بعد غادي نشتغل 3 ديال الأعمدة اللي غنجمعهم في غرزة وحدة. كما كتلاحظوا هنايا انا نقصت عمود هذا السطر هذا. دابا غادي نلف الخيط على كروشي 2 لفات
وغنشتغل في الوسط غرزة البريد الأمامي، ومن بعد غنشتغل 3 الأعمدة ونجمعهم في غرزة وحدة، والعمود الأخير غنشتغل عليه 2 أعمدة. السطر الموالي غنرتفع كما العادة 3 السلاسل، ومن بعد غنشتغل عمود والعمود الثاني ونجمعهم في غرزة وحدة، غنلف الخيط على الكروشيه 2 لفات ونجي للوسط نشتغل غرزة البريد الخلفي. صافي هنايا غنشتغل 2 أعمدة نجمعهم في غرزة وحدة، من بعد غنشتغل عمود، في العمود الأخير غنشتغل عمود كما كتلاحظوا، من بعد ندوزو للسطر الموالي نرتفع 3 السلاسل ونشتغل عمود ونجمعهم ونلف الخيط على الكروشي 2 لفات ونشتغل غرزة الوريد الأمامي. صافي ونشتغل هنا عمود والعمود الثاني، صافي ونجمعهم كاملين في غرزة وحدة بحال هكا. صافي هنا في الأخير غادي نجي نسد بالمنزلقة، غنمشي للعمود الأخير ندخل فيه الكروشي ونسد بالمنزلقة بحال هكا. ونقطع الخيط، وهذه هي النتيجة النهائية ديال هاد الريشة هادي. نتمنى هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء البنات في فيديو قادم بحول الله. مع السلامة.